Alors, écrire une fonction Bernoulli, RSP, renvoyant une matrice X possédant R ligne et S colonnes et dont les coefficients suivants, indépendamment, une loi de Bernoulli de paramètres. Alors, là, ça, c'est squelette de la fonction, pas de problème. Alors, ici, initialisation de la matrice X. De X. D'accord? Initialisation de la matrice X. Alors, for I égale 1 jusqu'à R, dans la matrice, il y a R ligne S colonne. Alors, les éléments du là, d'accord? Alors, pour I allant de 1 jusqu'à R, يعني I qui يمشي من اش؟ pour I allant de 1 jusqu'à R, يعني I qui يمشي من 1 حتى لين؟ حتى R. Donc, par exemple, il a I 1, إذا كان I هو 1, مثلا ناخذ la valeur 1 اللي هي هذه. Alors, شنو غيوقع؟ Pour la première valeur, غدوز هاد la boucle كاملة. D'accord? La boucle كاملة غادي تدوز. شنو غيوقع غير pour la première valeur, يعني pour I égale 1. Alors, for J allant de 1 jusqu'à S, ça veut dire غيدوز على هادو كاملين. يعني اللي كيتغير دابا هو لا كولون. يعني ملي غياخد I 1 J غيمشي من 1 حتى ل S، يعني غيدوز على هاد اللين كاملو من 1 حتى ل S. شنو غادي يدير؟ وغادي يجرب. قال لك غادي ناخذوا هاد لانستركسيون. شنو كدير؟ اكس ايكال بتيت اكس ايكال غاند. يعني شنو هي غاند؟ غاند سا دير هي واحد لا فالور اونتر 0 و 1. متفقين؟ يعني غتكون 0.3 0.15 اكسيتيرا. غير خاص تعرفوا واحد القضيه. دابا مثلا في هاد لا فونكسيون غاند مثلا بي، دابا بي لو بارامتر الا كان مثلا هو 1.5 يقول لك مثلا حنا غادي ناخذوا، خاص تعرفوا واحد القضيه. لا بروبابيليتي مثلا ديال اكس، لا بروبابيليتي باش تكون غاند مثلا، غاند باش تكون محصوره ما بين مثلا غاند محصوره ما بين جوج نقاط، لا بروبابيليتي باش تكون محصوره ما بين ام و ان نورمالمون واش كتساوي؟ راه كتساوي ديما هي الطول ديال الانترفال. مثلا شنو هي لا بروبابيليتي؟ معايا مزيان في هذه دابا هذه 0. دابا شنو هي لا بروبابيليتي باش يكون عندنا هذيك غاند اللي قلنا فاريابل الياتوار، هو باش يكون محصور ما بين ان و ام، ستادير باش يطيح هنا. شنو هي لا بروبابيليتي؟ هي الطول ديال هذا الانترفال اللي هو ام موان ان ديفيزي بار الطول ديال الانترفال كامل اللي هو 1. يعني اوترومون دي هي ام موان ان. متفقين؟ وي. ركزوا معايا مزيان. دابا الا سولتكم قلت لكم اشنا هي لا بروبابيليتي باش تكون عندي غاند محصوره ما بيناش، ما بين بي ياك وما بين 0. بي موان 0. بي موان 0 ديفيزي بار 1 هي بي. ياك ولا لا؟ وي. اذا هاد ليفينمون هذا، هاد ليفينمون هذا لا بروبابيليتي ديالو شحال؟ بي. وحنا كنعرفوا واحد ليفينمون اخر البروبابيليتي ديالو حتى هي بي. شكون هو؟ هو لا بروبابيليتي ديال اكس ايكال 1. ايكال 1. فوالا. اذا حنا بالنسبه لينا هذا توجور غاند، راه سي توجور هذا سي توجور فيريفيي. اذا بالنسبه لينا حنا الا كانت غاند صغر من بي غادي نعتبروا بحال اللي ليفينمون اكس ايكال 1، بحال اللي اكس غياخذ لا فالور 1. اذا غتجي غتكتبوا هنايا اف غاند ستريكتوم. حنا ديجا خدينا اكس ايكال غاند، دونك بلا ما نعاود غاند اش غندير؟ اف اكس ايكال 1. if x est strictement inférieur à p. هاد x هادي بحال الا قلتي غاند strictement inférieur à p، حيت x هو غاند. الوغ اش غيساوي x اي جي؟ غيساوي 1. بحال اللي x غنعتبروه 1 ملي غتكون غاند صغر من p. صافي. اذا اش غادي يدير دابا هاد لا بوكل شنو فيها؟ سينون الا لقيناه، حيت سينون شنو هي سينون؟ ليفينمون كونترير. شكون هو ليفينمون كونترير ديال هذا؟ 1 موان بي. 1 موان بي. فوالا سي 1 موان بي. وي. و سا فو دير ان اكس غياخذ 0. عنده جوج ديال لي فالور، سوا 0 سوا 1.
مفهوم؟ Oui. دابا إلا كان البارامتر مثلا بي هو 0.5 اش غيدير هنا؟ غيبقى غادي وغيدير غند، ها هو دار غند ياك. اشنو عطاتو مثلا 0.3، ها هو طاح قل من 0.5، غيقول اكس غيساوي 1، غيحط لا ماتريس 1، غيدوز الاول، غيدير ثاني غند، جاتو مثلا 0.7، غيقول لك هذه فايته 5، غيدير 0. مثلا غيدير مثلا 0.1، هذه قل من 0.5، غيدير 1. اون فوا يطيح قل من بي حط 1، الا طاح خفيت من بي غيدير 0. Oui. صافي. هادشي غيتعاود بوغ اي ايكال 1. فاش غياخد اي كتساوي 2 ثاني غيعمر اللين الثاني. فاش غتكون ثاني اي كتساوي 2 غدوز هاد لابوكل كلها وغتعمر اللين الثالث اكسيتيرا اكسيتيرا. على فان بعد ما غيسالي غادي يكون عندنا عمرات اكس باش لا ماتريس اكس غتكون عمرات دي فالور اللي هما سوا 0 سوا 1. اسكو سي كلير؟ Oui. ماشي مشكل؟ كاين شي سؤال؟ Oui. La fonction gérande. بلا ما نستعملو هادشي كامل. ولكن راه هما دابا فرضوا علينا حنا في الامتحان. مثلا في الكونكور غتجي تلقاو هادشي مكتوب، غتقول لي مسحوا لي هادشي باش نديروه بغند، راه ما يمكنش. راه دابا انت خاصك واش فهمتي. دابا هادشي راه كيكون مكتوب في الامتحان بحال هكا، انت غتعمري غير هادو وانت ما عندكش لو شوا. الا كان مثلا غير قال لك سؤال مثلا عطيني هذا تقدر ديرها بغند ديريكتومون، ما كاينش مشكل. واضح؟ دابا ندوزو لي كيسيون سويفونت. سي فري ان لا فونكسيون جيغاند راه سهل من الغند، لان غند خصنا حنا نبروغراميوها، فهمتي. حنا اللي نديرو البروغرام، حنا اللي نتبعوها. اما جيغاند راه كلشي هادشي امبليمونتي فيها. دونك ندوزو لي كيسيون سويفونت. Alors, dans la question 2, on vous demande quoi? Définir alors une matrice ligne, A, et à ligne en 1000 colonnes, contenant les simulations de 1000 lancers d'une pièce de monnaie amenant pile considérée comme un succès avec une probabilité de 1 sur 4. إذا بالنسبة لكم نتوما شنو فهمتوا من هذه؟ قال لك عطيني une matrice ligne، ياك؟ بيان سور منين غنجيبها من ديك فونكسيون دو بيرنوي. اش كدير ديك فونكسيون دو بيرنوي اللي صوبت انا الفوق؟ هذيك بيرنوي شنو كدير؟ هي كنعطيها ار وكنعطيها اس وكنعطيها البارامتر. واش كتخرج ليا؟ كتخرج ليا اون ماتريس اللي فيها ار لين و اس كولون كلهم عامرين بلا سيميلاسيون دون فاريابل الياتوار دو بيرنوي كي سوي لا لوا دو بيرنوي دو بارامتر. دابا هما عاطينكم بارامتر هو 1 sur 4 وبغاو اش؟ بغاو اون ماتريس اللي فيها matrice ligne, ça veut dire R égale 1. Donc il suffit de créer quoi? Il suffit de créer Bernoulli. Il y a la fonction qui définit là. Bernoulli avec R égale combien? 1, virgule, 1000, virgule quoi? 1 sur 4. 1 sur 4 le paramètre. Voilà. C'est la réponse de la question. دابا نمشيو افيك لا فونكسيون جيراند كما قالت لنا الصديقه ديالكم. نمسحوا هذا الشيء هذا لانه غيبقى مكتوب. يلا سميه، ياك سميه اللي قلتي لي جيراند. Oui. يلا دابا افيك لا فونكسيون جيراند ديفينير اون ماتريس لين بي اللي فيها واحد لين اي 1000 كولون un coefficient dans R contenant les simulations de 1000 lancers d'une pièce de monnaie amenant pile considéré comme un succès, donc le pile ou un succès, avec une probabilité 1 sur 4, en utilisant juste la fonction gérande. Yalla, vous voulez que je trouve gérande? Monsieur, on va dire gérande. Gérande, oui, c'est bien. 1, virgule. Allez, par 1000. دابا كنديروا شحال بغينا. بغينا واحد لين et 100 colonnes. من بعد السميه ديال الالوا بين BIN voilà Bernoulli. guillemets. Oui. Oui. D'accord. Ou les paramètres هما بالنسبة للprobabilité هي 1 sur 4 و N هي 1 puisque أنه succès. لا دابا شوف دابا لوا دو بيرنوي
هو كا بارتيكولي ديال لوا بينوميال. دابا اللوا بينوميال كيفاش كنديرو؟ مثلا كدير جيراند ياك. دابا الناس اللي صاوبوا هاد السيميلاسيون هادي ما قالوا بلا ما نديرو مثلا بيرنوي، حيت بيرنوي غير كا بارتيكولي. قالوا غنديرو مثلا بينوميال اون جينيرال. شنو هو؟ فيه البارامتر ديالو ان، فيه لو نومبر دو ريبيتيسيون هي ان، وفيه البارامتر بي. فاش كيكون هذا هو 1، فاش كتكون ان ايكال 1، راه هذا كيكون غير بيرنوي. فهمتوا؟ حيت بينوميال فاش كتكون ان هي كتساوي 1 راه هو بيرنوي، يعني بلا ما يديروا فونكسيون خاصه بيرنوي ويديروا فونكسيون خاصه ببينوميال. يعني لا بغى بيرنوي يعطي الان كتساوي 1 كما درنا هنا، غادي تلقى بيرنوي. صافي. Oui. Alors la question suivante. Grâce aux simulations précédentes, obtenir une valeur approchée de l'espérance d'une variable aléatoire suivant la loi de Bernoulli de paramètre 1 sur 4. ردوا البال دابا ملي كنتبيو وحده عرفوا بيرنوي، الا دار لكم بين 1 sur 4 غتعرفوا ديجا غنعرفوا بيرنوي لان عطوني غير بارامتر واحد. في بينوميال كيعطوني جوج ديال لي بارامتر ان اي بي. D'accord. Alors, comparer avec les résultats de cours, donc on va voir. Donc نستعملوا déjà la fonction A. Donc شنو غنديروا؟ غنديروا espérance. بغينا نديروا espérance 1 la première approximation. غنديروا كيما درنا قبل. هي somme de A divisé par I. لان عندنا 1000 سيميلاسيون. واحد القضيه دابا هادشي الا كتبناه في الكونسول ما كاينش مشكل، ولكن الا كتبناه في السينوت شنو خصني نزيد؟ خصني نزيد هنا ديسك. ديسك باش يافيشي ليا في الكونسول. اسكو سي كلير؟ الا كنت كنكتب هادشي ديريكتومون في الكونسول با دو بروبليم، دونك نكتب غير هادي. الا كنت كنخدم في السينوت راه خصني ضروري ندير ديسك باش ينفويي لو ريزولتا للكونسول. صافي. دونك غنمشيو ندوزو دابا الاخر، نمشيو ندوزو ليسبيرونس لابروكسيماسيون بالطريقه الثانيه. اش غنديرو اسبيرونس 2 égale غنديرو somme de b divisé par 1000 ياك. ونشوفو نكومباريو هادشي مع الريزلتا اللي عندنا. الوغ نرجعو للسيلاب. الوغ il faut effacer هادشي هذا. الوغ شنو قال لنا مسيو سيلاب؟ قلنا في لا كونسول شنو غنكتبو؟ قلنا غنكتبو باش نديرو ابروكسيماسيون دو ليسبيرونس. نعرفو دونك غنديرو بعدا ديجا ا سي كوا ا. C'est une matrice. نعطيها باش نشوف الريزلتا. انا بقيت مولف ستيلو كنكتب به. دونك on va écrire quoi a égale قلنا ا شنو هي؟ ا هي غنجيبها من فونكسيون دو بيرنوي، ولكن انا ما درتش الفونكسيون ما طابيتهاش. فهمتوا؟ نكتبوا سايز. نمشيو نطابيو الفونكسيون، نطابيوها في سي نوت. عارفين نخدموها ماشي مشكل، نطابيوها في سي نوت وندوزو. نديرو بعدا هاد الواسع. Alors, ici, شكون اللي كيخربق؟ نتوما هدار. واخ. وليت كتبي داكشي مسحوا لنا حيدنا سميتو. غير ستيلو ديروا الجواب يلا. الوغ شنو قلنا؟ قلنا فونكسيون غنديرو قلنا غنسميوها اش؟ نسميوها اكس ياك سي ماتريس ايكال يلا بيرنوي. Monsieur, une question.
وي سولي. ما كيبانش لينا الكونسول ديال واخا سينا. هو مزيان ملي قلتها لي، راني انا ما بارطاجيتهاش. دونك خاصني نبارطاجي معاكم الكونسول دابا مزيان. وي وي الوغ دير نوي. الوغ غنديرو اش قلنا غنسميو لي بارامتر هما ار فيرغول اس ياك بي فيرغول بي. وشنو قلنا على من بعد؟ قلنا غنديفينيو ديك الماتريس ياك اللي هي اكس، قلنا غادي انيسياليزيوها اكس ايكال شحال؟ قلنا 0 ياك ار اس ار اس ار فيرغول اس. ثم الى عقلتوا على سميتو قولوا لي الا نمشي ننسى شي سطر. الوغ ار اس ومن بعد اش قلنا غنديرو فور اش، غنحاولوا ندوزو على فور اي ايكال شحال قلنا؟ اكس 1 جيسكا ار، غيمشيو باغ لين ياك وي دو بوان اس ار ياك. من بعد شنو قلنا؟ جي فور غادي نديرو ثاني فور جي ايكال غنمشيو من واحد ياك وي مزيان جيسكا اس وي ياك. وقلنا غنعطيو لي زانستركسيون. شنو هما لي زانستركسيون؟ قلنا غنوضعو اكس ايكال غاند غناخدو هو غاند ديريكتومون. قلنا غنرجعو اش. دابا غنقولو غنديرو ستركتور كونديسيونيل ياك اف شنو كونديسيون؟ الا كان اكس ستريكتومون انفيريور 1 sur 4 فين كاينه ستريكتومون؟ فين كاينه؟ فين كاينه ستريكتومون انفيريور باتنا سوبيريور. انتي جي ار دونك خاصني انا ستريكتومون انفيريور ا بي ياك. وي شنو قلنا؟ دين وي اكس ايكال 1 دونك اكس ايكال قلنا 1. ايكال فوالا اكس ايكال 1. فوالا اذا كان اكس ايكال 1 بون. ولكن حنا خصنا ناخدو لي زيليمون ديال الماتريس. ردوا البال هاد مي اكس ماجيسكول ليليمون ديال الماتريس اي جي هو اللي خاصنا نديرو فيه 1. عند حنا غنعمرو الماتريس ولا غنقولو ايكال 1، ماشي لو اكس اللي كان عندي هنا. ردوا البال هنا كاين واحد اكس مينيسكول، هاد اكس هذا هو غاند اللي كاين هنا، ولكن هاد اكس راه الماتريس. الكونتكست هي الماتريس. الماتريس غادي نعمرها سوا 1 سوا 0. اش قلنا 1 إلز اش غنديرو؟ اف اكس ايكال 0 اكس ايكال 0 فوالا إلز لا اكس وي. غير سولك نسمع غير قول. كون غير بدلنا سميت لا فونكسيون باش ما يتغلطش لينا مع اكس ديال غون. واخا نبدلو حنا ما عندنا حتى مشكل، نقدروا كاع نحيدو كاع هادي. حنا غير حنا دابا داكشي اللي مكتوب كتبناه فهمتي. ما بغيتش نبدل، راه ممكن نحيد انا كاع هاد غند كلها ما ندير بها هادي كلها، نحيد هاد السطر ونحط هنا غند فهمتي. ممكن نحيد انا كاع هذا كله ما عندي ما ندير به هاد السطر ياك، ونجي هنا وندير غند ندخل انا كاع اكس. غير دابا بغيت نكتب داكشي اللي مكتوب تما فهمتي في الورقه، نجي نحط هنايا في بلاصه اكس ندير غند، وبالتالي ما غيكونش عندي كاع شي فاريابل جديد من غير اكس ديال الماتريس. صافي مزيان. دابا قلنا هذا غيساوي 0 ياك. ومن بعد شنو خصني ندير؟ خاصني نسد هاد فوالا. شحال خصني ندير من اند؟ كاينه اف ياك، نسد اند الاولى دوكا هي تسدات هادي. من بعد خاصني نسد وحده اخرى شتي هي تسدات هذيك اف وصافي. دابا يمكن هاد اند هادي هي ديال اند هادي. دوكا نعاودها باش تبان ليا. صافي راه سدات ليا ديك فوق شتي صافي ساليت. كيبان لكم الكولور ياك؟ وي دوكا صافي تسد كلشي.
دونك الا بغيتو تعرفوا مثلا اند على من ضربه كدير غير هكا اند ما عرفتش واش يبان لك على من ساده هي اند كتسد هادي دونك دابا هنا فوالا سالينا ياك اند فونكسيون راه مكتوبه اصلا دونك شنو خصني ندير نسجل هاد الفونكسيون ياك ولا ندير ليها هنايا غندير اكزيكيتي ومن بعد نورمالمون خصني نمشي للكونسول دونك غادي نمشي دابا للكونسول نتوما خصكم تشوفوا معايا الكونسول دونك واضح هي عطاتني هاد الميساج اللي كيقول لي بلا فونكسيون دازت مزيان شتيها دابا شنو غندير شنو قلنا غادي نكتبو قلنا شنو كنا باغيين نديرو حنا اصلا كنا باغيين نكتبو راند كنا غنديرو ا ايكال ياك وي بيرنوي عقلوا معايا السمي ديال الفونكسيون لا مشينا حتى غلطنا ما درناش بحالها مشينا بيرنوي ياك قلنا 1 ياك قلنا 1 فيرغول شحال 1000 اش غنديرو 10 باش ما حيت 1000 غي ان بو تكون كثيره غنديروها جوج بعدا باش نشوفوا واش دايزه عندنا قلنا شنو غنديرو بين ياك بين بينوميال زعما وهنا غنديرو 1 1 sur 4 1 sur 4 هي شحال هي 1 divisé par 4 nombre d'arguments d'entrée est erroné تيش درنا حيت بيرنوي هادي ماشي جيراند حتى حنا مشينا كنديرو في جيراند دابا خصنا نديرو غير شحال بغينا غير هادو خاصنا نديرو غير ار اس بي صافي متفقه معاك سي بيان بعطوش ياك اللي كتهضر معانا وي سي بيان صافي هما 10 مزيان صا مارش دابا اش غنديرو دابا غنرجعوها 1000 ياك هنا ولكن خاصنا نديرو بوان فيرغول لأنه غتعمر لنا الكونسول بالزيروات والوحدات مزيان وي هي دابا دايزه كاينه ا ومن بعد شنو غنديرو قلنا حنا شنو بغينا اصلا في هادشي نكومباريو نحسبوا ليسبيرونس ياك بغينا نحسبوا ليسبيرونس وي ليسبيرونس مثلا نسميو اسبيرونس 1 ايكال قلنا شنو غنديرو السوم ياك دو ا دو ا ونديفيزيو على فوالا مزيان سا مارش وي شحال هي 0.249 ونمشيو دابا نشوفو الاخرى ديال شنو كنا درنا ديك الجيران ديال نديروها بجيران دابا نديرو بي ايكال ياك وي جيراند نفتحو قوس غنديرو 1,1000 1000 1,000 بين بين فيرغول 1 sur 4 1,1 نتوما فاهمين شويه سلاب كتقول لي ما فاهمينش او فهمنا معاك استاذ يلا واخا اش قلنا دابا قلنا غادي نشوفو غنديرو بوان فيرغول باش ما يخرجش ليا هادشي كامل ياك اشنو قلنا الوغ دابا غنمشي نكتب ثاني اسبيرونس 2 ونشوفها بلا ميثود الثانيه ايكال شحال بي سور 1000 فوالا السوم ما تنساوش السوم نجمعو لي زيليمون ديال هاديك ياك غنديرو بي ونقسمو على شحال ثاني بيان غنقسمو على 1000 دونك صافا دوني شحال هذا 0.24 قريب الاخر لاحظوا الفرق بيناتهم تقريبا هو كيساوي الوغ ولكن شنو هو بالنسبه لكم ليسبيرونس نتوما ليسبيرونس تيوريك ديال لوا دو بيرنوي ياك هو 1 sur 4 1 sur 4 شحال كتساوي تقريبا نورمالمون خاص يكون ليسبيرونس هو 0.25 اذا هو قريب ليه 0.24 هذا هو اللي قريب اكثر شفتوا وي مسيو داكوغ سي بيان الوغ نرجعوا للدوكيمون نعرف فين شنو خصنا نديرو الوغ شنو قلنا هنا grâce aux simulations précédentes obtenir une valeur approchée de l'espérance d'une variable aléatoire suivant la loi 1 sur 4 comparer ce résultat le résultat ديال الكور هي ديك 0.1 sur 4 حيت l'espérance ديال لوا برنوي 1 sur 4 كومبارينا مع حنا شفناها ما عندنا ما نديرو لي بروش
صافي دونك ما كتبتش هادشي هنا. دابا ندوزو لا لوا بينوميال، اخر حاجه باش نحبسو. نتوما عندكم دابا جوج ديال لي لوا لي مهمين، لوا يونيفورم، لوا بينوميال. لوا يونيفورم شفنا كيفاش كنديروه بغاند وبجيراند. لا لوا بينوميال شفنا حتى هو صوبنا فونكسيون راسنا ومن بعد درنا جيراند. لا لوا بينوميال حتى هو ضروري غتعرفوا فونكسيون راسكم بالغاند عاد ندوزو لجيراند، لان نتوما مطالبين باش تعرفوهم بجوج. داكوغ، لان في الكونكور كتجي كتلقى كاتب لك هاد البروغرام ما عندك ما دير. متفقين؟ يلا شي واحد يقرا لي لينونسي. يلا سمية يلا. Exercice 3. On lance 10 fois une pièce truquée amenant pile avec la probabilité 1 sur 4, soit x la variable aléatoire égale au nombre de piles obtenues. X suit alors la loi binomiale des paramètres 10,1 sur 4. On souhaite simuler 1000 réalisations de cette variable aléatoire. D'accord. فهمتوا دابا شنو بغينا نديرو؟ عندنا x suit la loi binomiale de paramètres 10 1 sur 4، يعني كيتغير مناش من 0 حتى ل 10، و لا probabilité 1 sur 4 هي البروبابيليتي باش نلقاو بيل، لا probabilité de succès اللي هو بيل. الوغ بغينا نستعملو، دابا نتوما خصكم تعرفوا واحد القضيه، لان لا لوا بينوميال شنو نقدروا نديروه مثلا؟ شنو لا لوا بينوميال؟ مثلا كيكون عندك ان ايفينمون ياك، chaque fois كنبقاو نعاودو كنشوفوا شحال غادي ترياليزا لينا من مره. فوالا الا عندك ان ايفينمون مثلا ا عنده لا probabilité ديالو مثلا قلنا بي ياك، الا عاودنا مثلا 5 المرات اكسبيريونس 5 المرات ياك، وحنا متبعين هذا ليفينمون يقدر يتحقق يقدر ما يتحققش، يقدر ما يتحققش المره الثالثه، يقدر يتحقق هنا ويقدر يتحقق هنا. اذا حنا عاودنا اش ليكسبيريونس 5 فوا، وشحال من مره تحققنا ليفينمون ا؟ واحد جوج يبقى اكس اش كيدير؟ فاريبل الياتوار يحسب لنا le nombre de fois, le nombre de réalisations d'un événement de A. يعني dans ce cas x égale 3 هذا لو كا. ولكن اصلا دونك x شنو كيقدر ياخذ لي فالور؟ يقدر ما يتحقق حتى مره، يعني كياخذ لي فالور ديالو ما بين 0 اش و 5 لو كا 5 وي مزيان. دابا حنا بغينا نسيموليو، بغينا ما بين 0 بغينا نعاودوها 10 المرات، يعني هنا خصها تكون 10 ولا probabilité ديال A هي 1 sur 4. داكوغ، ولاحظوا واحد القضيه هنا A تحقق، يعني راه بحال الا قلتي عندي اكس كل امكانيه يمكن نعتبر كل تيراج مثلا الا كان ليكسبيريونس A ليكسبيريونس 2 ليكسبيريونس 3، ليكسبيريونس 1 نقدر نربط بها فاريبل الياتوار نسميه اكس 1 اللي هو كيساوي 1 الا كان A رياليزي كيساوي 0 سينون. اذا هذاك اكس 1 شكون هو؟ غيولي لوا دو بيرنوي. متفقين؟ غيولي لوا دو بيرنوي. عرفتوا واش فهمتوني ولا لا؟ دونك ناخذ مثلا باش ما نكثرش غادي ناخذ غير مثلا انا عاودت ليكسبيريونس 5 فوا، مثلا لقيت ا بار ا ياك. الوغ كل دابا هذه اكسبيريونس 1 هذه اكسبيريونس 2 ولا تيراج 2 3 4 5، كل تيراج غادي نربط به اش؟ كل تيراج غادي نربط به واحد العدد فاريبل الياتوار x1 هذا x2 هذا x3 وهذا غنربط به x4 وهذا x5. دابا شكون هو x2؟ هو غيساوي سواء 1 امتى؟ الا كان a محقق، وغيساوي 0 الا كان a ني با رياليزي. اذا الا بغينا نمشيو نشوفوا هاد ليسبيريونس شحال غيساوي x1 هو 1، x2 هو 1 علاش؟ لان a رياليزي. هنا x3 شحال؟ 0 هنا 0 وهنا 1. دابا الا لاحظتوا شنو هي x1 بلس x2 بلس x3 بلس x4 بلس x5 اذا جمعناهم كاملين شحال غيعطونا؟ هي 1 بلس 1 بلس 0 بلس 0 بلس 1 صافي كومبيان؟ 3. وشنو هي بالنسبه لكم هاد 3 اش كتمثل؟ هي لو نومبر دو فوا او ا رياليزي. وي راه هي x.
يعني هي لا لوا هو لا فاريابل الياتوار دو بيرنوي دو بينوميال باردون. اذا حنا بالنسبه لينا n'importe quelle variable aléatoire qui suit la loi binomiale, on peut la décomposer en somme des lois de Bernoulli. Alors, avec la fonction Bernoulli, on va la fonction Bernoulli, on la loi binomiale. Écrire une fonction binomiale, qui a trois paramètres, quatre paramètres, R, S, N, Y, renvoyant une matrice. C'est-à-dire que la matrice X, je fais à R ligne, je fais à S colonne, et dont les coefficients suivent indépendamment une loi binomiale de paramètres NP. Bien, d'abord, je vais dire la fonction, ça fait à Smith, binomiale, par les paramètres. C'est-à-dire que la matrice, les rétro initialisée à 0. Bien. وغنديرو ثاني نفس الخدمه ديال قبيله ياك واحد هنايا for i égale 1 jusqu'à r g égale 1 jusqu'à s اش غيدير y égale Bernoulli 1 np. اذا هذه شنو هي Bernoulli 1 np؟ اش كتعطيني هذه؟ ومعايا غير هاد لا فونكسيون شنو كتعطيني؟ كتعطيني واحد لا ماتريس فيها واحد لين ياك لين واحد وشحال من كولون؟ ان كولون. ان كولون. كتعطيني x1 x2 باش عامرين هادو كلهم عامرين سوا بزيرو سوا دي 1. انت هي فاريابل الياتوار دو بيرنوي هادي. وي. يعني كيشبه ديك القضيه سوا مثلا هذا التيراج 1 هذا التيراج 2 هذا التيراج 3 هذا غيساوي باغ اكزومبل 1 اذا كان عندي سوكسي بان ليفينمون اي رياليزي غيساوي 0 سي ليفينمون ني با رياليزي. دابا بيرنوي واش عطاتني دوك لي فاريابل الياتوار اللي كتصاوب x1 x2 x3 اكسيتيرا حتى xn. دونك الا بغيت نصوب منهم بيرنوي خصني ندير لهم لا سوم نجمعهم باش في الاخر نخرج فاريابل الياتوار دو بينوميال. متفقين؟ اذا شنو غنديرو هنا اكس اي جي شنو غناخذو فيه؟ ما تنساوش ان هذه راه ستو ليست راه هي هاد لا ليست اللي درت لكم هنا هي y. شنو غنديرو ليها باش نلقاو لا لوا دو بيرنوي؟ نتسنى شي واحد يعطيني جواب. شنو اكس غياخذ؟ واحد قبيله فاش كانت عندي كانت 3 اكس خدا 3 غنديرو بي غندير الصوم غادي ندير جمعهم غندير الصوم ديال y. وي فهمتي الا جمعتوا هاد لي زيليمون هنا غتلقاو شحال غياخذ اكس. صافي مزيان صافي هذا هو لو نومبر دو سوكسي. شوف هذا شنو هي هذه راه ان سيميلاسيون ديال لوا دو بيرنوي. ان سيميلاسيون بمعنى نابور شوف عندك اكس اون فاريابل كي سوي لا لوا بينوميال دو بارامتر ان بي. يمكن لكم تشوفوا دائما ان داك اكس يمكن نكتبو كوم x1 بلس x2 تالين حتى xn avec les xi suivent la loi de Bernoulli de paramètre p. صافي اذا نتوما اش غديروا بغيتو ديروا لا رياليزاسيون ديال x اش كندير كناخذ x فاريابل الياتوار كناخذ n رياليزاسيون ديال لوا دو بيرنوي وكندير لهم لا سوم كنلقى ان رياليزاسيون ديال لا لوا بينوميال. هادشي اللي بغيت هادي لا سوم. شتي هاد y اللي هنا نورمالمون Bernoulli 1 np هما x1 x2 حتى xn هاد لا ليست باش كندير لها لا سوم كتعطيني لا سوم ديالهم باش ريكوبيري x. مارش x اي جي غيكون عندي لا لوا بينوميال. شويه مزيان. وي. وي مسيو. تسمح لي واحد الدقيقه بعدا ناخذ غير شكون اللي حاضر معنا. هو هذا نكملوا. La question suivante. Alors, مازال كتبان لكم الدوكيمون بعدا ياك؟ وي. وي. Alors, la question 2. La question 2, définir
alors une matrice ligne, ياك فيها واحد ligne ou 1000 colonnes contenant 1000 simulations d'une expérience décrite au début de l'exercice. Quelle est l'expérience qui est décrite au début de l'exercice? أنا نسيت هادشي. كانت l'expérience au début هذا هذه. On lance 10 fois une pièce truquée, amenant pile avec une probabilité 1 sur 4, soit x la variable aléatoire égale au nombre de piles obtenues x ou la loi binomiale de paramètre 10 1 sur 4. Ça fait on souhaite simuler 1000 réalisations de cette variable aléatoire. Et voilà d'abord كيفاش غنحسبوها انطلاقا من هذه الفونكسيون اللي ديفينيناها. شنو غنكتبوا؟ غنديروا a égale ناخذ واحد الماتريس a ياك و a égale شحال؟ هذا شي واحد بينوميال اللي نسميه فونكسيون بينوميال. بينوميال. ولكن ما تنساوش ان هذه لا فونكسيون بينوميال بيان سور دي بارامتر ار و اس. حنا قال لك لاحظوا معايا بغينا 1000 سيميلاسيون، ولكن 1000 سيميلاسيون لان ليكزارسيس في الاول ليكزارسيس في الاول كيقول لك بغينا اون ماتريس لا على 1000 سيميلاسيون غناخذوا واحد لين، بغينا اون لين ياك و 1000 كولون. تقدروا نتوما الا قال لك عطيني غير 1000 سيميلاسيون ما عطاكش ما فرضش عليك اللين ما فرضش عليك هاد 1000 تقسمها، تقدر دير مثلا 10 100 دو تيل سورت كو لو برودوي يعطيك 1000، يعني هدف هذا خصو يعطيك 1000. من بعد انا خدينا ار و اس شنو غناخذوا من بعد؟ لو نون دو لا لوا بارامتر ياخذ مثلا نومبر دو فوا ان اي 1 sur 4. هذا n وهذا لو نومبر دو فوا دو ريبيتيسيون اون ريبيتي دي فوا وهذا لو بارامتر Le paramètre بيان سور حنا بغينا 1000 دونك 1000 سيميلاسيون. داكور نشوفوا لا كيسيون سويفونت. Alors, qu'est-ce qu'il est la question suivante? Avec la fonction gérande. Définir une matrice ligne, qui a une ligne 1000 colonnes, contenant 1000 simulations de l'expérience avec gérande. D'abord, il faut utiliser gérande. Je vais dire. Je vais dire le gérande. gérande 1000 virgule bin Voilà, c'est bien 1000 virgule bin virgule bin virgule 10 les 10 paramètres 10 virgule 1 sur 4. C'est bien 10,1 sur 4. 1 sur 4. sur 4. بعدا كنت تكتبوا 1 sur 4 بحال هكا راكم في اللاب ديالنا. Oui, bien sûr. Voilà. Maintenant la question 4. On souhaite compter le nombre de 2 obtenus dans la matrice A. يعني دابا هاد لا ماتريس A عندنا شنو فيها؟ راه عامره باش 1 0 ب 0 ولا ب 1 جيسكا 10 ياك؟ Oui. المهم كتمشي من 0 حتى ل 10. بغينا نشوفوا هاد لا ماتريس شحال فيها من 2. شحال من مره بانت عندنا 2 لا فريكونس ديال 2 هاد لا ماتريس فهمت؟ شنو غنديروا؟ Alors, واش ما نقص حتى شي فوالا écrit en utilisant ما نقص شوف تبان لك ما استعملناش ليسبيرونس واش جاي من بعد ولا نشوف ليسبيرونس واش on n'a pas comparé les espérances avec les binomiales واش جاي من بعد ولا نسيت واش كاين من بعد ضروري خصنا نشوفوا ليسبيرونس لان كنعرفوا ليسبيرونس تيوريك ونقارنوه مع ليسبيرونس امبيريك. Alors, on a quatre méthodes d'ellipse, exercice 4. Alors, ما كايناش ياك. ونقدروا نشوفوا هنايا نكومباريو ليسبيرونس تاني. Alors, صافي نشوفوا هادشي اللي عطينا تاني. شنو نقول لك هنا؟ درنا بي افيك جيران ديالك. دونك إلا بغينا تاني نفس الطريقة إلا بغينا نكومباريو لي زيسبيرونس اش غنديرو؟
غنديرو السوم ديال A divisé par 1000 السوم ديال B divisé par 1000 ونكومباريو مع من نكومباريو مع من مع ليسبيرونس اللي هو NP وي NP كانت عندنا هي 10 فوا 10 fois 1 sur 4. وغتكومباريو مع هاد الفالور هذا واش قريب منها ولا لا هذا هادشي اللي كاين دونك ندوزو دابا نرجعو ل ça c'est quoi définir une matrice ligne on souhaite compter le nombre de 2 dans la matrice A écrire un programme utilisant un contour une boucle for يعني بغينا نشوفو شحال نديرو شي فونكسيون باش نعرفوا بها شحال مره واش شحال كاينه عندنا 2 ياك utilisant اش واحد الكونتور شنو هو كونتور يعني كيحسب شحال مره كاينه 2 الكونتور نورمالمون خصنا انيسياليزيو كنديرو كونت ايغال كونتور ايغال 0 مثلا ياك ايوا من بعد غندير واحد بوكل فور هذيك بوكل فور شنو غنديرو فيها حيت ما محدينش لينا شحال من مره غادي نلقاو 2 ولكن لا ماتريس انا باين لا طاي ديالها شحال فيها ا غنديرو فور اي jusqu'à 10. allant de 1 jusqu'à 10. راه 1000 فيها 1000 jusqu'à 1000 دونك غنديرو فور اي ايغال 1 ياك جيسكا 1000 شنو غنديرو if غنقولوا مثلا if الا كان a indice i égal 2 ياك then اش غادي يدير غادي يشد الكونتور يزيد فيه واحد il faut incrémenter le كونت compteur ايغال Oui. A donc compteur égale à 1. ايكال كونتور بلس 1 كونتور بلس égal 1 voilà Compteur plus. مزيان ومن بعد ملي يسالي غادي يسد لي هاد if هادي ومن بعد يسالي هاد الفور هادي حتى يسد واضح لكم دابا واش كاين واضح هادشي ولا ما واضحش Oui, oui. وي مسيو دابا هذا راه نورمالمون هذا شنو هي صافي واحد القضيه هذه بلاتي واحد الغومارك لان يقدر يكون شي واحد ما فاهمش وغير كيقول ساكت وصافي خاص تعرفوا واحد أستاذ. القضيه ملي كندير وي ما فهمتش غير ديك ا انديس اي هي اللي بغيت نشرحها دابا يلا غادي قلت لكم راه واخا شي واحد ما فاهمش خاصني نشرح هذيك راه بغيت نشرح انت هذه دابا كاين اللي ما كيفهمهاش دابا نتوما مثلا نتاكم معايا ما تحشموش عافاكم ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي دونك عندك واحد لا ماتريس مثلا هكا 3 4 5 2 1 0 فاش كنقول لك مثلا A1 عرفتي شكون هو A1 راه هو هذا ليليمون الاول فاش كنقول لك A2 A3 ما كنديرش جوج ديال لي زانديس A4 A5 خاص تعرفوا باللي راه A1 كان A1 هو هذا الاول A2 هو الثاني يعني بحال اللي كنمشيو هكا هذا الثالث وعاد كنرجعوا هكا كنمشيو كولون باغ كولون يعني هذا A1 A2 A3 A4 A5 هو هذا A6 هو هذا A7 إذا كانت الماتريس غيكون هنا A8 هنا A9 هنا A10 هنا A11 هنا فهمتي وغادي يعني كنديكري لا ماتريس بحال هكا وي صافي وي. يعني دابا حنا عندنا لا ماتريس شحال فيها فيها A فيها واحد اللين واحد الكولون ياك اصلا هي فيها لين واحد يعني غنمشي غير بحال هكا عندي غير ليست صافي دونك هنا كيقول لك ها هو غيدوز على ديك لا ماتريس اليمون باغ اليمون الا كان هذاك ليليمون اللي كاين في لا ايام بوزيسيون كيساوي 2 يعني هذا سون ستركتور نورمالمون هذا راه لا ريبونس ديالو شحال غتكون سوا تي سوا اف يعني وي. سوا غتكون فغي ولا فلوس ولا فولس دابا الا كان ترو يعني صحيح راه غيزيد في الكونتور واحد الا كان فولس راه تبقى غيعطيني زيرو غتبقى زيرو داكوغ ما غيدير والو ما دابا هاد الانستركسيون ما غدوش حيت هاد الانستركسيون غدوز حتى يولي تيكون ترو يكون صحيح فهمت alors on passe maintenant à la question suivante alors qu'est-ce qu'il y a la question suivante دابا غنديروها ميثود ديريكت كاين دي ميثود اللي كيتسموا بوليان اندكسينغ هاد لي بوليان اندكسينغ شنو هما بحال دابا ملي كنقول لك مثلا كنقول لك سوم ا ايكال ا بحال مثلا الا جينا مثلا خصنا نصوب شي ماتريس
باش تفهموا مثلا نصوبوا شي ماتريس حنا دونك بلاتي نعطي لكم الكونسول باش تبان لكم اذا درنا سي دونك نديروا واحد لا ماتريس مثلا ا ايغال ولا بلا ما نصاوبوها حنا نمشيو نجيبوها مصوبه نجيبوها من اللي كنا قلنا صافي هذا نديرو غير 10 نديرو هنايا ا لان حنا غير نبقاو مدابزين معاها هذا كلام نو با افيشي صافي شحال فيها هادي عامرها بالزيروات نبدل شي شويه ندير هنا مثلا نديرو هنايا 8 دونك عطاتني هاد الارقام ياك بغيت نشوف شحال كاينه مثلا الا درت شوف الا درت ا ايغال 2 نظرك واش عطاتني شو Oui. Oui. دابا شنو كدير هذيك ا ايغال 2 كتعطينا لوردر ديال اللي رياليزي واللي ماشي رياليزي. كتعطينا ديال دو دابا انتبهوا معايا البلاصه فاش كتكون عندنا البلاصه فاش كيكون عندنا 2 كدير لك تي راه كاين زعما فغي البلاصه فاش رياليزي. ما كيكونش 2 كدير فوس لاحظوا هنايا 2 هنا 2 وهنا كاينه 2 كاع البلايص اللي فيهم 2 كتكتب لك فغي مزيان Oui. وي مسيو. نرجعوا دابا سميتو لانستركسيون الاخرى دابا الا درنا انتبهوا معايا الا مشيت مثلا كتبت واحد لا كوموند وحده اخرى درت مثلا نفس لا ماتريس وغنزيد عليها سام 2. وغنزيد عليها شحال اشنو قلتي سام. لا ماشي الصام لا ما يمكنش الصوم ماشي اعداد غنديرو فان يعني لقى وشوفوا نتوما دابا شنو الدور ديال هذه ديال لا بوزيسيون فوالا ملي كتقول لي مثلا فانت ا ايغال شنو عطاك كيعطيك لا بوزيسيون فين كاينه 2 Position فين كاينه جوج. فوالا سي بيان كيقول لك فين كاينه لا بوزيسيون بحال مثلا دابا هاد 2 كاينه في لا بوزيسيون 1 هادي كاينه في لا بوزيسيون 3 هادي في لا بوزيسيون 5 وهادي في لا بوزيسيون 9 مزيان يعني فانت ا ايغال كتعطيك فين لي بوزيسيون فين كاينين هادوك 2 نرجعوا انا راه ما عقلتش كاع هذا السؤال بعدا نرجعوا للدوكيمون مسيو دي فوا كيعطيونا فاند مثلا نقدروا نديروا صغر من 3 ولا صغر من يعني غيلقى لك لي كويفيسيون اللي صغر من 3 بحال مثلا نرجع هنا باش نرجع معاك لما نمشيو لهادي نيت هادشي اللي درنا نمشيو لهادي نيت هاد بغينا نشوفوا شحال من اليمون مثلا صغر من 3 ياك غديري مثلا هنا وغديري صغر قطعا هنا inférieur. ايوا في نظرك شحال من اليمون صغر من 3 صغر من جوج. صغر من 3 شحال وشنو عطاك البوزيسيون لي بوزيسيون ديالهم لي بوزيسيون ديالهم يعني كيقول لك اللي كاين في البوزيسيون الرابع راه صغر من 3 اللي هو 1 صغر من 2 انا كتبت 2 وي. دونك غيكون عندك ثاني شكون هو اللي صغر من 2 غيكون في يعني الوحدات هما اللي صغار دونك الا درنا هنا مثلا لاحظوا معايا غندير هنا 3 ياك وغادي نحيد انا كاع هذيك شنو غيعطيني ثاني البلاصه فين عندي لي زيليمون صغار من 3 غادي يكتب لي ترو لا فولس شوف. وي. هذه نورمالمون شنو هي كيتسمى هذه بوليا انديكسينغ لي بوليا هما دوك لي ترو ولا فولس الوغ ما عندنا واخا نمشيو دابا نكملوا ساد وي با د كيسيون بحال دابا ديك لا كيسيون اللي قالوا لينا ديال لو نومبر دو فوا ريبيتي ديال 2 نقدر نديرو ا ايغال سام ا ايغال 2. وي دونك ها هي كاتبين لكم راه معاونينكم بلاتي مشيو بلاتي هنا شنو عاطينكم شوف دابا قال لك ميثود ديريكت لاحظوا معايا قال لك ا ايغال 2 يعني شنو غيعطينا دابا هذا ا ايغال 2 عطينا واش شنو بغينا اصلا غيحسب لك غير شحال من اليمون كاين الا درتي الصوم غيعطيك غير شحال من مره تعاودات شحال من مره تعاودات دونك انا قبيله قلت لكم ما يمكنش يجمع لي بوليا
الوغ يعطيك شحال من مره تعاودات ولكن راه كاين بحال مثلا هذه الا درتي فاند غيعطيك لي بوزيسيون ديالها، ولا درتو هاد اش كتعطي هاد لين اش كتعطي؟ كتعطيك شحال فيها من اليمون، لا طاي الطول ديالها. انا نرجعوا للسيلاب باش تفهم. دونك شنو قلنا قبل؟ نرجعوا شويه لهنا، قلنا ياك كنديروا بعدا جوجو هي هذه. الساد ما كنشوف. بلاتي مزيان ما عليكش. دابا خصني شاك فوا نبارطاجي كونسول. دابا مزيان ياك؟ وي وي يا جبتها. دونك دابا هنا غادي ندير شنو هذيك فاند ايكال قلنا غتعطيني دابا عرفتي علاش عطاتني غير واحد، حيت واحد اللي عندي دو بانت مره واحده. لا بوزيسيون مسيو كاين غير دو وحده. اذا غير دو وحده ونعاودوها مره اخرى باش واش غتعطيني بزاف ديال لي دو. دونك هذا عاود عطاتني. ما كاينش. دونك دابا شحال كاينين؟ كاين 4. دونك دابا الا بغيت نمشي ندير هاد فاند قلنا غندير عليها هذيك الفونكسيون لين لا بلاتي. دونك شنو غتعطي؟ نورمالمون غتعطيك لا طاي، يعني شحال بحال قلتي الكاردينال ديال الليست. شحال كاين الاليمون هنا؟ 1 2 3 5 خصها تعطيني 5 نورمال. عطانا 5. فوالا عطانا 5. اذا دونك سوا ديروا هذه القضيه لين فاند ايكال سوا نديروا كما قالت لنا الصديقه ديالكم شنو غنديروا ياك هذه قلنا غنديروا غير ايكال ياك. دونك الا درنا ايكال بحال هكا غيعطينا من بعد غنديروهم الصوم ياك. ماكش عارف انا كاع هادي واش كيتجمعوا كاع صوم ايكال الصوم ديال ايكال ايكال جوج ديال ايكالات سينو ما غاديش. دونك حتى هادي ميثود شتيها هي عطات. وي Très bien. Est-ce qu'on a fini ou pas encore? Alors, maintenant, on va passer à la question suivante. Exercice 4. Alors, qu'est-ce qu'il dit l'exercice 4? L'exercice 4, غنخلي لكم تصاوبوا، انا غنصيفط لكم الدوكيمون صافي. داكور بقاتوا معايا شويه بناء على هادشي اللي درنا ياك، ونكوريجيو مره اخرى صافي. داكور Pas de questions? داكور مسيو.